ولما دجى ليل الشدائد والبلا تيممت بردا يكشف الضر والبلوى حططت لرحلي عند بابك سيدي فلا حيلة أرجو سواك ولا دعوى توسلت بالتوحيد يا رب مخلصا وأوصافك العليا أسمائك الحسنى أناديك ربي دائم الملك والبقاء تعاليت يا من يسمع السر والنجوى أخاف وأرجو تارة متعلقا وحبك يا مولى الورى الغاية القصوى فأنت إله الكون تفعل ما تشاء لك الأمر والتدبير في السر والنجوى إلهي إلهي جل ذكرك سيدي إلهي فجنبني المهالك والأهوى إلهي فأمن روعتي ومخافتي مديما على الأطلال قد باح بالشكوى بك اللهم يا ربي أنزلت حاجتي فأنت محط الرحل في الدين والدنيا لك الفضل والإحسان والحمد كله لك الحكم في الدنيا كذلك في الأخرى وصل وسلم يا إلهي وسيدي على المصطفى والصحب والآل ذي التقوى.